Salut mes élèves, نتمنى انكم تكونوا بخير. في هذه الفيديو غادي نخدموا le premier activité concerne la page 61 pour traiter une image dans le logiciel GIMP. D'accord, on va commencer. Dans l'activité 1, on va voir comment ouvrir des images, comment ajouter une transparence à un calque, comment supprimer l'arrière-plan d'un calque, comment faire une copie d'un calque, comment modifier la taille d'une image et comment pivoter un calque. On va voir ensemble tout ce qui concerne le logiciel GIMP, tout ce qui concerne l'activité numéro 1. Donc, suivez-moi ensemble la page 61 dans le livre. L'activité concerne deux photos. La première photo est هذه et la deuxième photo عندنا واحد l'avion. Donc l'objectif ديال هاد l'activité هو ان نديرو الرسومبلاج ديال هاد دو فوتو باش يعطيونا اون فوتو وحده، يعني ان تكون هنا الطياره في وسط هاد لونطوراج هذا في وسط هاد لاغير بلان. داكور، اون فا كومونس. نوفرون لوجيسيال GIMP، راه عندكم في السي دي اللي كيكون في الكتاب. فوالا كما كتشوفوا هذا هو الانترفاس ديال GIMP. Donc on va commencer. La premier objectif c'est comment ouvrir des images. Donc on va voir fichier, كنجي fichier, bouton ouvrir. Donc كما كتشوفوا هنا ouvrir en tant que calque et ouvrir. شنو الفرق بيناتهم؟ دابا ouvrir c'est-à-dire ouvrir une image simple اللي كتكون l'arrière-plan. et ouvrir en tant que calque يعني calque c'est-à-dire طبقه، يعني شكون اللي غادي تكون الفوق، حيت كاين عندنا ليماج اللي غتكون في ليطا انيسيال اللي هي هذه، وليماج اللي غتجيو فوق هذيك فوق التصويره هي هذه. دونك هذا هو اللي كتعتبر كالك وهذه كتعتبر ايماج. دونك اشنو غادي ندير هنايا؟ اوفغير، وغادي نختار غيفتح ليا يعني لا ديستيناسيون ديال هاد لا فوتو هذه، يعني الشومان ديالها، وغادي نختارها. فوالا هي هذه اوفغير. دونك فوالا كما كتشوفوا دابا عندنا لا بروميير فوتو ديجا اوفغي. دونك غادي نجيو لا دوزيام فوتو اللي هي عباره عن كالك، يعني اوفغير اون طون دو كالك، وغادي نختارها اون. فوالا هي هذه سي بون. يعني كما كتشوفوا هنا، يعني هذه هي البواط ديال لي كالك وهذه هي البواط ديال لي زوتي. كاين عندنا بزاف ديال لي زوتي غادي نشوفوهم ايتاب باغ ايتاب ان شاء الله. دونك هذا بالنسبه للبواط ديال لي كالك. عندنا دابا لاغير بلون هي هذه، يعني هي ديك التصويره ديال الحسد هذه ديال هذه البلاصه هذه، وهنا هذا هو الكالك. دونك شنو غادي ندير دابا؟ خصني نحيد هذا اللون الخضر، هو اللي كيتسمى، يعني قبل ما نحيدو خصني ناكتيفي واحد لا بارتي هي لا ترونسبارونس. يعني comment ajouter une transparence à un calque، يعني نخليه انه قابل ان نحيدو الخلفيه. دابا حيت في هذا لو مومون هذا ما نقدرش نحيدها. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نجي هنا بوطون دروا على هذا الكالك هذا، غادي نجي اجوتي ان كانال الفا، اجوتي ان كانال الفا، يعني نخليه قابل انه يتحيد، يعني اجوتي لا فورماسيون دو ترانسبارونس او كالك، يعني هنا كنخدموا على لا ترانسبارونس. سي بون فوالا. دونك دابا خلينا القابليه انها عندنا سي بون. دابا شنو غادي ندير ليطاب سويفون؟ هي خصني دابا نحيد لاغير بلون، يعني نحيد هاد لاغير بلون، يعني هاد اللون الخضر نحيدو، يعني ليطاب 3. كومون سوبريمي لاغير بلون دان كالك؟ لا ميثود سي فاسيل. اول حاجه شنو غادي ندير؟ انا غادي نختار سيليكسيون كونتيغي اللي هي هذه، نبينها لكم، هي هذه سيليكسيون كونتيغي، يعني هي اوتيل دو سيليكسيون كونتيغي. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نختار لو سي، غادي نحولو ل 50. تبع معايا غير في لو ليف غادي تفهمي. يعني لاباج دابا وصلنا لاباج 62 كيسيون 3 سوبريمي لاغير بلون دان كالك. دابا راه كنخدم معكم التمرين لاكتيفيتي نيميرو 2. ايشونجي سورتو لي كا، يعني نديرها على كاع لي كا. دونك اشنو غادي ندير دابا؟ غادي نكليكي على اللون الخضر،
يعني فين ما شتي اللون الخضر نكليكي عليه. فوالا دابا انا الا لاحظتوا انه ولات في شكل ياك. غندير لكم مره مثلا باش تشوفوا لي زيتاب باش ندير. فوالا انا دابا غندير هنا غنكليكي على هذا اللون الخضر، يعني كيتاثر ليا اللون الخضر كامل وكيبقى غير الطياره اللي كتبقى، يعني هذاك لوبجي اللي ما فيهش الخضر اللي ما فيهش لا غير بلون. سي بون. اشنو غادي ندير من بعد؟ ليطاب سيفون هي كنكليكي على البوطون سوبريمي في الكلافي باش نحيد داك لا غير. بحال دابا سيليكسيونيت انايا، سيليكسيونيت داك الخضر كامل بواحد لا ميثود اللي ساهله اللي هي سيليكسيون كونتيغي، هي هذه يعني هي د لا سيليكسيون كونتيغي، وغادير سوبريمي. فوالا تو سامبلومون دابا حيدت داك اللون الخضر. سي بون. دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي ندوز ليطاب ديال فير اون كوبي سور هاد الكلاك. دابا الا مشينا لاباج 63 غادي نلقاو ان عندنا دو افيون، يعني هاد دو افيون هادو كيفاش غادي ندير لهم دابا انايا؟ يعني دابا وصلنا ليطاب كومون فير اون كوبي دان كالك. سي بون. تو سامبلومون اش غادي ندير؟ غادي نمشي لهاد الكالك هذا، يعني فينا هو اللي هو هذا، يعني هاد الكالك هذا اش غندير له؟ dupliquer le calque, c'est-à-dire créer une copie de ce calque et l'ajouter à l'image. يعني dupliquer هي créer un copie ou bien faire un copie. donc tout simplement واش غادي ندير انا dupliquer غنلقى هنايا ولات عندي deux objets ou bien deux calques. سي بون. ولاني دابا ما بينش لكم هنايا انهم عندنا دو حيت جات وحده فوق وحده. يعني شنو خصني ندير دابا؟ خصني نصغرها ونتحكم في لومبلاسمون ديالها. داكوغ. دونك بالنسبه لومبلاسمون او بيان بالنسبه لا طاي، يعني دابا وصلنا ليتاب كومون موديفيي لا طاي دون ايماج. دونك تو سامبلومون اشنو غادي ندير؟ كنكليكي على هاد الكوبي، يعني شكون اللي بغيت ندير ليه لا طاي، يعني بينا حنا نتحكموا في لا دوزيام كوبي، وكنجي لهنا اوتيل دو ميز ا ليشيل، يعني كنتحكم في داك لا ميزون فورم او بيان لا طاي ديال هاد الكالك. سي بون. فاش كنكليكي عليها تو سامبلومون كنكليكي على يعني على الكالك وكنتحكم فيه، اما نتحكم فيه مانيولمون او بيان اوتوماتيكمون كنعطيه هنا لا طاي يعني لارجور اللي بغيت او لوتور، ولا مانيولمون كنتحكم فيه بحال كنتحكم في شي ايماج عادي كوم فو فوار ديجا في الوورد وفي الباوربوينت، يعني كنتحكم فيها عادي. و بور ديبلاسي كنجي للوسط، يعني لهاد لو ميليو ديال هاد الكالك هي باش انني نديبلاسيها فين بغيت. سي بون. فوالا فوالا هنا كنتحكموا في لا طاي ديالها، هنا بور ديبلاسي. سي بون. دونك هنا عندي ولا عندي دابا دو زوبجي، نقدر نزيد نتحكم فيها مثلا من الفوق، نزيدها مثلا هنايا. فوالا سي بون. دونك اون فا باس دابا وصلنا ليتاب الاخرى بيفوتي. بيفوتي c'est-à-dire faire une rotation، يعني روتاسيون c'est-à-dire اشنو غادي ندير دابا؟ غادي نجي هنايا بالنسبه لهاد لا ميزونشيل غندير ايشيل، يعني باش يتابليكا هاد لي موديفيكاسيون اللي درت دابا. دونك اشنو غادي نكليكي دابا؟ غنكليكي على هاد الكالك الاول وغادي ندير هادي اوتيل دو روتاسيون، يعني انني كندير بيفوت ان كالك. فوالا كنكليكي عليها وكنتحكم فيها باش غير بهاد الفليش هذا، يعني كل ما زدت هكا كما كتشوف. بلاتي نحيد لكم الزوم، يعني هنا كنبقى نشوف فين بغيتها انا، واش بغيتها الدور ولا بغيتها لهاد الجهه. باغ اكزومبل نخليها بحال هكا. فوالا وندير روتاسيون تو سامبلومون غتحول التصويره. دونك هنا كنكون سالينا، يعني شفنا لي زيتاب كاملين. comment ouvrir des images, comment ajouter une transparence, supprimer l'arrière-plan, faire un copier ou bien dupliquer, et la taille, et dernièrement la rotation. Donc l'étape l'akhra هي أن exporter ou enregistrer هاد la photo هادي باش نشوف le résultat final. Donc tout simplement غادي نجي للفيشي enregistrer sous
ou bien enregistrer. فوالا هنا كيعطيني لو نون اللي بغيت التصويره. مثلا نديرو اكتيفيتي 1 اكتيفيتي 1. هنا لو بلاسمون يعني واش بغيتيها في البيرو بغيتيها يعني على حسب لو بلاسمون يعني على حسب البيسي ديالك. اي انغيستري. فوالا هنا يعني خصك اكسبورتيها اكسبورتي. لا طاي لا كاليتي كتحكم فيها نتايا يعني واش بغيتيها طالعه بالكاليتي ناقصه على حسب البيسي ديالك. اي ديغنيغمون انغيستري وغادي نشوفوا الريزولطا اونصومبل. يعني ها هو هي تيشارجات هي هنايا ولات اكتيفيتي نيميرو 1 غادي نكليكي عليها ونشوفوا الريزولطا. فوالا يعني هذا هو لوبجيكتيف ديال اكتيفيتي 1 يعني اننا درنا لاسومبلاج ديال هاد لا فوتو هادي مع هاد لافيون اي الريزولطا عطاتنا هاد لا فوتو هادي. داكوغ هنا غادي نكونوا سالينا لا فيديو وسالينا اونكور لاكتيفيتي نيميرو 1. تبع في الكتاب باش تعرف هاد لي زيتاب يعني مانيولمون وحبذا انكم ديروا البراتيك لهاد لاكتيفيتي هذا. وتسناو فيديو جديد ان شاء الله السيمانه الجايه فاش نخدموا لاكتيفيتي نيميرو 2 لا باج 64. وتحياتي.